السلام عليكم الخوت ومرحبا بكم في vlog جديد. انا جيت للمغرب وجيت نشوف والديا، وانا دابا البارح مع كريم ها هو صاحبي وحمزة ها هو، وخنخليكم مع الفيديو. طلع vlog واعر بزاف بزاف. ما تنساوش الخوت les abonnés و les likes، تخليو لي اي message زوين في حقي، وهذا الشيء اللي كان. السلام عليكم. المهم الخوت احنا دابا يلاه حاطين la valise ها هي الصويك ها هو، وانا دابا قدام المطار. هذا المطار ماشي شي مطار كبير ولا شي حاجة، مطار صغيور هنايا ديال هاد المدينة هادي، وهنايا كيكونوا باقيين سادين هذا المطار هذا، ما حالينش، يعني ماشي شي مطار كبير غيخدم 24 ساعة على 24. بزاف سولوني على الجاكيطه، قالوا لي كتلبسها بزاف وهادي. خوتي انا نقول لكم علاش كنلبسها بزاف. انا عندي بزاف ديال الجاكيطات، ولكن هذه المفضلة ديالي، هذه سخونة بزاف، ما كتحس لا بالبرد لا والو، حيت هنا في فرنسا كاين البرد ديال بصح، وهذه عزيزه نلبسها، ما كنبغيش نحيدها هذه، يعني الوحيدة حتى كنبغي نلبس الاخرين وهذه كنحط عليها بزاف. هادشي اللي كاين. المهم اخوتي هما باقيين دابا سادين. هاد الناس كنت كنهضر معاهم دابا مساكن هما غادي لاكادير، غادي لاكادير، بقيت داوي معاهم شحال وكيقول لي فين غادي. هادشي باش كيعجبوك هاد الناس كيبقاو داويين معاك، يعني ماشي فرحانين حتى هما غاديين يسافروا كلشي. غير باش بنادم ما ياخذش واحد الفكرة ان صافي بنادم بحال هذوك اللي تقتلوا في المغرب صافي راه ال touristes تاعنا كاين ما يبقاوش يمشيو. واش بنادم بغا تبدل ليه واحد الفكرة في راسو، يعني سنين ومنين هما كيمشيو للمغرب، واحد غادي يجي يدير شي جريمة ولا شي حاجة صافي راه ما حتى واحد ما يبقى يمشي، غيكون 1% ولا 2، اما البقية كاملة تلقاها كتمشي. هذا هو ال plan. والحاجة اللي كتعجبك في هاد الكور فاش كيبغيو يسافروا ولا شي حاجة كتلقى قليل اللي كيهز مع شي sac كبير ولا شي حاجة، جوج صويك صغيور كيديروه في ظهرو صافي وكيشد الطريق. حنايا خاصك تجيب معاك بازوكا هزها معاك في ظهرك. ها هو السيد مسكين راه. المهم الخوت انا عندي باليزه زيادة فيها 2 كيلو وال sac شوية moyen. هما normalement قالوا لي باليزه صغيرة و sac صغير، ولكن دابا شي مستريس ديال بصح، دابا ما عرفتش واش غدوز الباليزه وال sac. المهم كما كيقولوا الفرونسي on croise les doigts، فهمتوني؟ داو معايا داو معايا يا ربي دوز يا ربي. دزت اوف، الحمد لله الحمد لله، والله الا فرحت بالله. صافي الباليزه كان فيها 2 كيلو زايدة، normalement يقولوا والو على الباليزه دازت. ال sac بقات كتشوف فيه، دارت فيا قالت لي شوية ماشي هو هذاك، بقيت كنشوف فيها بدوك العوينات زعما درت بقيت فيها فهمتوني، وصافي وانا ندوز الحمد لله. والله الا بحال كندوز الباك. المهم خوتي انا راه دزت دابا صافي، ها هو ال sac ها هو فين هو. المهم دابا صافي رانا جالس دابا كنتسنى الطيارة فين هي، راه ديك هي الخرجه ديال الطيارة من ليها، ما كيبانش مع كاين شوية الشعا. هذا هو وحنا جالسين. اش كيبقاو يقلبوا فيك ويبداو عليك حيد الصباط، حيد هذه كتولي انت منكري، كتولي مشاك في راسك واش يهز معاك شي حاجة. هذا هو البار خوت، وملي تجي ان شاء الله الطيارة نكمل لكم vlog. و normalement همايا كانوا دايرين لي باليزه فيها 10 كيلو صغيرة و sac صغير، فهمتيني؟ يعني sac صغير دير فيه الوريقات وكلشي، وباليزه ديك دير فيها الحوايج. انا شنو درت في الباليزه؟ شريت فيهم الكادوات للموالين الدار، وال sac عاد درت فيه حوايج، يعني عمرته مزيان. ولكن ماشي مشكل شي باش كتجي في الوالدين، والله تهاني بالكادوات الوالدين نديهم لهم ديك الساعة صافي. المهم اللي مدزنا الحمد لله. المهم الخوت انا دابا يلاه شريت باش ناكل، حيت في الطيارة شوية غاليين. خديت نتوما وازيس، وهذا ساندويش دجاج. هذا هنا في المطار كيديروا الدجاج حلال، حيت عارفين العرب هنا بزاف كيسافروا، كيمشيو الناس من هنا كيمشيو لمراكش وفاس. الطيارة كدير مراكش وفاس ورخيصه، هذا Ryanair كيمشيو فيها كلشي معروف هنايا. هذا هو ال plan. المهم انا دابا غناكل وانتم حقكم في الجنة. المهم الخوت هانتوما كتشوفوا الطيارة دابا يلاه جات، والناس دابا كنتسناوهم ينزلوا، من بعد ان شاء الله حنا غادي نطلعوا. المهم الخوت حنا دابا يلاه طالعين، هو بنادم دابا شاد الصف. هذوك اللي كيطلعوا من لي هذوك prioritaires، هذوك اللي عائلة، اللي handicapé مسكين، اللي مريض كل واش، وهذو اللي من هنا non prioritaires كتكون مكتوبة في البي عندك، فهمتوني اخوتي؟ المهم حنا دابا يلاه طالعين، غنطلع ان شاء الله للطياره ونكمل لكم ال vlog. واحد دابا كنقلبوا على النمرة ديالنا. In a pocket beneath your seat or in the panel above your head. In the unlikely event of landing in water, remove the jacket from its pocket and place it over your head. Bring the strap around your waist, clip at the front and secure. دابا يلاه وصلنا على سلامتنا، ها هي الطياره وهو المطار ها هو ورانا. المهم الجو زوين، ماشي بحال سميتو فرنسا، كانوا كيقولوا لي كاين البرد وكل شيء، ولكن بان لي جو زوين، الشميشه كاينه. لا لا جو زوين والله. اول المطار هو كيبان مزيان دابا ورايا، هذا هو ال plan. المهم ندخلوا للمطار ونكملوا. المهم اخوتي انا دزت من عند الديوانه دابا وغادي نمشي نتسنى الباليزي ديالي. الخوت لاول مرة ما كنتسناش والباليزي كتجي في الوقت. عرفتي الباليزي ديالي كتبان لي جاي كنفرح، عرفتي كنشدها، ويمكن انا مسطي ولا ما عرفت. المهم انا كتبان لي جاي كنفرح ما عرفتش علاش. المهم ها هي جاية، ها البوكوس، اجي الزين ديالي، اجي عند بابا، ها هي اوب حبيبي ديالي. Wow, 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 wow. Ouais, c'est le désert dans la tête. Je remplace centime par centime. Mon cœur se transforme en billet. Wow, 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 wow. Inch'Allah, Inch'Allah, Inch'Allah. Que Dieu nous pardonne pour nos grâces, pour notre manque de compréhension. يا بلادي انتي زيت البلداني، يا بلادي الغربة صعيبة راها داهيتي، يا بلادي انتي دايما في بالي، يا طلب حفظك ليا يا العالي، يا بلادي الى القصبة والمدينة ولا كورنيش هزي. ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حب من أول حياتي وهم همي، اللي كتر خيرها داب خيرها في دمي وعايش بيه. أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حب من أول حياتي وهم همي، اللي كتر خيرها داب خيرها في دمي وعايش بيه. أعمل لها تمثال يلي طيبة قلبها. المهم خوت انا دابا يلاه وصلت جدة لقيتها مريضة، قال ماكش باغي نبكي ولكن عزيز عليا بزاف و كذبش عليكم، سمحوا لي بزاف، بارك الله عليكم. المهم الخوت هاي العائلة دابا مجموعة، ودابا راه داروا لي مساكن باش ناكل وكل شيء. هادشي اللي كان في هاد الفيديو، ما تنساوش تابوناو الخوت وخليو لي اي حاجة زوينة في ال commentaire، اي حاجة زوينة في حقي، وما تنساوش les likes les commentaires، وهادشي اللي كان، وتبارك الله عليكم.